احلى طبق زيتون مخلل اهو في منتهى الروعه. شايفين الشطه بتاعته عامله ازاي؟ شايفين الزيتونيه نفسها شكلها ايه؟ في منتهى الروعه، وطعمه بقى كمان احلى من شكله. وبالهنا والشفا لله حياكم. وطبعا ده هوت معمول بقاله سنه، يعني ده بيتخلل من السنه للسنه. وهقول لكم بقى ازاي هنعمله ان شاء الله. احلى طبق زيتون مخللاه. اول حاجه نجيب الزيتون نغسله ماشي، وبعدين نطلع منه اللي هي الحاجات اللي بتيجي في الشاي كده، مثلا بتاع زيتونه خسوره كده اهو، طراطيف كده اهو كده ماشي كده اهو، مش نضيفه، حاجه كده معوجه منقطه اسمر كده، اي حاجه مش مظبوطه كده كده مثلا برضه تطلعها. كل بقى الزيتون ده بعمله كده، كل ما تطلع زيتونه مش حلوه كده اروح جايه ايه اهي، زي دي برضه كده اهي كده اهو، دي برضه اهي شايفين عامله ازاي اطلعها. المهم ايه بنقول كل مثلا دي رخرة، لا دي حمرا دي مش مشكله، طلع بس الحاجات اللي هي مش خفيفه اهي كده اهي زي دي كده اهي كده اهو، زي دي كده اهوت كده اهي. كل بقى شويه نقلبه هيطلع الحاجه اللي مش ايه حلوه فوق، وراح جاي نطلعها. اغسله كويس اوي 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 كده ماشي، وبعدين ايه اصفيه الميه دي. بعد ما اطلعه بروح جايه بقى ايه عامله على طبقات، احط كل شويه كل حبه احط عليهم ارش عليهم شويه ملح كده اهو كده ماشي. بعدين احط الطبقه التانيه وهكذا، وبرضه اروح جايه رشه الطبقه التانيه حطيتها هرش برضه ايه ملح كده ماشي. الملح ده عشان ايه ينزل المراره اللي فيه ماشي. وبرضك بحط طبقه كمان تانية اهي ماشي. وبعدين بحط برضك ايه طبقه تانية وهكذا لغايه ما اخلص كده اهو. غسلته كله، واخر بقى طبقه برضك برش عليها ملح كده واسيبه بقى ايه من بالليل للصبح. نصيحة لكم ما تشوش الزيتون اللي بيكون في بدايته، عشان لما بيبقى في النهاية كده بيبقى فيه اخضر واحمر. شايفين اخضر واحمر ازاي اهو اهو احمر اهو، احمر واخضر اهو ماشي. لكن في البداية ما بيكون في اوله يبقى كله بيبقى لونه اخضر كده اهو، وقليل لما بتلاقي واحدة حمرا زي دي. لكن دلوقتي ده شايفين اهو كتير اهو، الاحمر كتير. وانا قبل ما بخلله بنقض اهو، بعمل الاخضر الاحمر لوحده والاخضر لوحده خلاص، وهخلل ده لوحده في برطمان لوحده وده في برطمان لوحده. احتمال ده هو يكون مستوي قوي ما ياخدش السوا بتاع ده. انا اول مره اجيبه كده يعني، كل مره بجيبه بيبقى في الاول، لكن اول مره متاخر في مجايبه، وعشان كده طلع زي ما بقول لكم كده. تشوفوا في اخضر على احمر اهو ماشي ماشي. في النهايه اهو طلع برطمانين اخضر اهوت، وفي الوسط اللي هو الاحمر اللي لقيته ان انا نقطه، احط الاخضر لوحده والاحمر لوحده ماشي. وطبعا كده بقى حطيناه في البرطمانات اهوت. في حاطين فيه شطه اهيت ماشي اهي شطه، وطبعا حاطين فيه الزيتون، يعني شطه مع الزيتون اهي، وشطه اهيت البرطمان اللي احنا حاطين فيه الزيتون الاحمر اهو شطه اهي. وبردك التاني اهوت ماشي، وبردك واحد تاني طويل اهوت حاطين فيه شطه اهو ماشي اهو، كله اهو
كله ايه يعني حطينا شطة وايه وزيتون، إيه طبقات كده. وانتوا براحتك، لو عايزاه حراق جدا بتحط بكتر الشطة، لو عايزاه متوسط بتقللي من الشطة. ماشي. نجيب جزرة، جزر اصفر ونفصل من الناحية اللي هي الرفيعة كده من عند الناحية دي. خلاص لغاية ما نعمل كمية كده اهو. ماشي كمية قد كده مثلا. خلاص. بعد كده بنجيب حبة البركة، نرش عليها كده، نحط عليها حبة بركة. ونجيب بتاع اللي هو البهار ده، البهارات ديت اللي هو ده الأصفر ده. ماشي. وشطة كمان. نجيب كمان شطة، هي الشطة اللي احنا كنا عاملينها قبل كده، وانت تلاحظوا في الفوق بتاع هتلاقوا في القناة طريقة عملها كده اهوت. ونحط عليها برضه ونخلطهم كلهم ببعض. معلش انا نسيت اقول لكم على اللي هو الاصفر ده اللي هو اسمه الكركم ده، اللي هو الاصفر ده اللي حطيته قبل كده، بس نسيت اقول لكم على اسمه، هو ده الكركم. ماشي. وطبعا زي ما قلت لكم قبل كده ديت حبة البركة اهي. خلاص. ماشي. حبة البركة. ماشي. ممكن نحط كمان شوية ملح، عشان احنا بيبقى فيه ملح في المية اهي كده، شوية كده. ونقلب ده نخلطه كله ببعضه. وبعد كده ايه نحطه بقى، ما ننساش نحط كمان ايه اللي هو الليمون، عصير ليمون كده كده كذا كده ليمونة كده بالطريقة. ماشي. شايفين كذا واحدة بقى، كذا واحدة. ده بيمنع ايه ان هو يعمل ريم ويبقى نضيف كمان تحافظ. خلاص. المهم هنعمل كذا واحدة، وبعد ما نعملهم هنقلبهم برضه كده كده. هنقلب بقى الليمون مع الخلطة اللي احنا عملناها دي كلها. بعد كده بقى نحطها على البرطمانات، وبعد كده نحط اللي هو المية الحادقة بقى. وطبعا الخطوة الجاية بقى بعد كده هنحط الايه اللي هو الخليط اللي احنا عملناه بالجزر والكركم والملح والشطة والليمون، كله هنحطه ايه فوق الوش كله كده عليه. ماشي. وبعد ما نحطه هنراجعين حاطين بقى المية اللي هي المالحة اللي احنا هنحطها له عشان ايه يتملح. ماشي. وبعد كده هناخد بقى معلقة منها كده اهو، ونحط في البرطمانات، هنحطها في الوش قبل ما نحط المية المحلول الملح اهو كده كده. شوف الاصفر ازاي، شايفه اهو. الجزر عامل مفول هو نفس الطريقه دي اهو كده اهو شايفين. شايفين حاطين فوق الوش ازاي قبل ما نحط المحلول الملح. وبعد كده بقى نحط الميه اللي احنا كنا عاملين فيها الملح ونغطيه ونحطه كويس جامد ونسيبه بقى لغايه ما يستوي. انا بقى بحط الملح لغايه البيضه ما تعوم فوق الوش. لكن نحط كده كده اهوت واقلب كده اهوت اهو. بحط بقى بمعلقه ومعلقتين زي اللي بيقعدوا يقولوا الكلام ده كله، لا اهي انا بقى بحط كده اهوت لغايه ما ابص الاقي البيضه طلعت فوق كده. ده التركيز بتاع الملح حلو اهو. شوف لسه ازاي، لسه تحت اهي. احط كمان واقلب بالطريقه دي اهي كده اهو. اقلب كده
لغاية ما الاقي البيضة لو لقيت كده طلعت فوق اهي، يبقى دليل على ان الملح ايه مظبوط. ماشي اهي، اهي طلعت فوق اهي، طلعت فوق، طلعت فوق بالظبط كده. كده هو بقى اهي، شوفي اهي، شوفي كده طلعت فوق ازاي اهي. كده بقى طب الملح مظبوط، ما طلعتش من فوق ازاي شايفينها اهي. بعد كده بقى بنحط لها الميه اللي احنا مدوبين فيها الملح اهي. بنحط بقى كده كل واحد بقى ايه نوزعها كده اهي، كده اهوت ماشي كده ماشي. وبعدين عشان تنزل تحت فبنوسع لها بالسكينة كده اهي عشان تنزل، عشان الخليط ده يختلط كله بقى لتحت كده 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 ماشي. نفس الحكاية. وبعدين ايه بقى نحط المية كلها لغاية ما نملى البرطمان بس نحط هنا شوية وفي كل واحد شوية اهي لغاية ما ايه ما نحطه للآخر خالص ماشي. كده اهوت بعد ما حطيت له المية اللي بملح ماشي، والخليط اللي هو اللي عبارة عن جزر والشطة والكرفس والحاجات دي كلها والكركم والملح اهوت. وبعد كده بقى ايه هغطيه كده ماشي. بس قبل ما اغطيه بقى صحيح هحط عليه ايه طبقة زيت خفيفة كده اهي. طبقة الزيت اللي هحطها طبقة خفيفة خالص بس كده اهي ماشي اهي كده اهو ماشي بقى دي عشان ما تخلوش يعمل ريح ماشي. ونستنى عليه بقى ما يستوي بالهنا والشفا. وده بيعيش من السنة للسنة على فكرة. بس ملحوظة بقى خلي بالكم منها ان هو قبل ما بغطيه بجيب كيس ماشي واروح جايه مغطيها كده كده اهو دراعتي كده اهو ماشي. وبعد كده بقى نغطيه بالغطا اهو كده اهو غطيته بالغطا ماشي. وهعمل نفس الكلام ده مع البرطمانات التانية. شايفين احلى طبق زيتون اهوت مخلل من السنة للسنة، ده بقى له سنة ماشي. هتاكلوه كل اللي بياكل منه بيقول احلى زيتون بجنة، احلى من اللي بره واحلى من كل حاجة.